والله يا صاحبي، انا عايز موبايل ما يكونش من اللي هو غالي، مثلا 2000 اخره 2200 مثلا لو هيتباع. موبايل تصميمه بسيط بس يلفت الانظار جدا، ما يحسسكش ان هو موبايل رخيص، وهو الريلمي سي 11. Realme c11, bigger battery, larger display, Realme smartphone, dare to leap. الموبايل بيجي مع لونين، الاسود والاخضر. الموبايل بيجي مع معالج هيليو جي 35 ثماني النواة بتكنولوجيا 12 نانو. التخزين في الموبايل دوت نسختين، نسخة 32 جيجا مع 3 جيجا رام، ونسخة تانية 32 مع 2 جيجا رام. الكاميرا في الموبايل هي خلفية ثنائية، الأساسية 13 ميجا بكسل و2 ميجا بكسل للعزل، والأمامية 5 ميجا بكسل. الشاشة هنا هي 6.5 إنش بدقة HD بلس، بيها نوتش صغير بتاع الكاميرا الأمامية. الموبايل بيجي مع نظام تشغيل أندرويد 10 وبطارية 5000 ملي أمبير. مواصفات هاتف ريلمي سي 11. أول صفة في الموبايل إن هو بيدعم زي أي موبايل عادي، يعني بيدعم الراديو FM، يدعم شريحتين اتصال من نوع النانو SIM، يدعم شبكات الاتصال من أول الجيل التاني لحد الجيل الرابع. الهاتف يأتي بأبعاد 75 في 164 ملي مع وزن 196 جرام. الشاشة تأتي بشكل النوتش على هيئة الووتر دروب من نوع IPS LCD بمساحة 6.5 إنش مع جودة ال HD بلس بدقة 720 في 1600، مع دعم الشاشة لأبعاد العرض الجديدة بنسبة 20.9 لعرض محتوى أكبر على الشاشة، سواء في مشاهدة الفيديوهات أو لعب الألعاب أو تصفح تطبيقات التواصل الاجتماعي. وتدعم الشاشة وضع الدارك مود لتحويل النظام بالكامل إلى اللون الأسود، ويحتل الهاتف نسبة 88.7 من الواجهة الأمامية. يتوفر الهاتف بذاكرة صلبة بسعة 32 جيجا بايت من نوع ال eMMC 5.1 مع ذاكرة عشوائية بسعة 2 أو 3 جيجا رام. كما يدعم الهاتف إمكانية زيادة المساحة التخزينية عن طريق كارت ميموري حتى 256 جيجا بايت في منفذ منفصل. أما عن الأداء، فالهاتف يتوفر بمعالج من ميدياتك من نوع هيليو جي 35 بتكنولوجيا 12 نانو مع معالج رسومي من نوع الباور VR GE 8320. الكاميرا الأمامية تأتي بدقة 5 ميجا بكسل بفتح عدسة f2.4، والكاميرا الخلفية تأتي بكاميرا مزدوجة، حيث تأتي الكاميرا الأولى بدقة 13 ميجا بكسل بفتح عدسة f2.2. أما عن الكاميرا الثانية فتأتي بدقة 2 ميجا بكسل بفتح عدسة f2.4، وهي الخاصة بالعزل والبورتريه مع فلاش خلفي أحادي من نوع ليد فلاش. الموبايل بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول HD بلس بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية، كما يدعم التصوير بجودة ال HD بدقة 720 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الهاتف يدعم الواي فاي بترددات ال BGN بالإضافة لدعمه إلى خاصية الهوت سبوت. البلوتوث يأتي بإصدار 5.0 مع دعم الخاصيتي ال A2DB و LE وال APTX. يدعم الهاتف تحديد الموقع الجغرافي ال GPS، كما يدعم أنظمة الملاحة الأخرى مثل ال AGPS والجلونس وال BDS. الموبايل بيدعم منفذ 3.5 ملي الخاص بسماعة الأذن. منفذ ال USB يأتي من النوع القديم من نوع المايكرو USB، كما يدعم خاصية ال OTG. يدعم الهاتف مستشعرات التسارع والقرب والبوصلة. يتوفر الهاتف ببطارية بسعة 5000 ملي أمبير مع دعمه للشحن بقوة 10 واط، يعني ممكن يشحن الموبايل في 2.5 ساعات أو 3 ساعات إلا ربع. الهاتف يأتي بنظام التشغيل الأحدث الأندرويد 10 مع واجهة ريلمي الجديدة الريلمي UI 1.0، ويتوفر الهاتف باللون الأخضر واللون الرمادي. عيوب موبايل ريلمي سي 11. أول عيب في الموبايل إن هو كعادة ريلمي ما بيدعمش لمبة الإشعارات في الموبايلات الاقتصادية. منفذ USB قديم بدلا من التايب C الجديد. مفيش سماعة أو حتى جراب في علبة الموبايل. مفيش برضو في الموبايل ميكروفون الثانوي الخاص بعزل الضوضاء والضجيج.
سمك وتخانة الموبايل كبيرة، عشان كده ممكن تحتاج شوية وقت تتعود عليه في ايدك. للأسف الموبايل هنا ما بيدعمش مستشعر البصمة التي أصبحت ضرورية في معظم الهواتف حاليا. الموبايل هيحتاج حوالي من 2.5 ل3 ساعات إلا ربع لشحن الموبايل بالكامل. الموبايل بيجي بنفس سعر الريلمي C3i، ويعتبر الريلمي C3i أفضل في المعالج والأداء في الألعاب. مميزات الريلمي C11: يأتي مع أحدث نظام تشغيل من العلبة بشكل مباشر، ويدعم تشغيل شريحتين وكارت ميموري في نفس الوقت، وشاشة على هيئة النوتش بمساحة كبيرة تقدم أداء لا بأس به، وبطارية كبيرة تصمد للعمل لفترة طويلة خلال اليوم بدون أدنى مشكلة. تصميم شيك وجديد ومختلف من ريلمي في الفئة الاقتصادية، مع تقفيل محترم ومضمون، وشركة ريلمي بتقول إن هو مضاد للماء. محتويات علبة الريلمي C11: هاتف ريلمي C11 مع سكرينة تم وضعها بشكل مسبق، وراس الشاحن اللي بتيجي بقوة 10 واط، وسلك USB من نوع المايكرو USB، ودبوس معدني، وكتيبات دليل بدء الاستخدام السريع وضمان الهاتف. وللأسف الموبايل بيفتقد في علبته سماعات الأذن والجراب الشفاف. سعر هاتف الريلمي C11: الأسعار الرسمية في مصر للنسخة 32 جيجا مع 2 جيجا رام بسعر 1990 جنيه، وللنسخة 32 جيجا مع 3 جيجا رام بسعر 2290 جنيه، ولكن بعد فرض الضرايب سعرهم لسه ما تعرضش.